يلا حسونا عشان نمشي، مسافرين. يا بابا ليه يا بابا؟ يلا بقى يا بابا انا هناك ما عنديش صحاب، لكن انا عندي صحاب. انت مش عايز تسافر ليه؟ عشان صحابك صح؟ اه. انا خليك تروح تسلم عليهم وهستناك. يلا. بقول لك ايه، مش موجود، عندها دروس، انا اخوها الكبير. طب قولها حسونة هيسافر وبعد 10 سنين هاجي اتجوزه. بابا انا هروح اعمل العيال هناك. طيب روح يا حبيبي وخلي بالك من نفسك. حبيبي. ندى انت وحشتيني قوي قوي. مؤاخذة يا اخويا، معلش حق عليا. يا عم ولا يهمك. ايه ده؟ مجدي؟ انت مين انت يا حبيبي؟ اكيد طبعا شكلي اتغير ومش فاكرني. انا حسونة يا عم. حسونا مين يا ابني؟ يا ابني بتاع ابتدائي مش فاكر. اخويا مجدي عامل ايه؟ بقول لك انا مستعجل. في ايه بس؟ انا جاي دلوقتي بقالي 10 سنين شغال عشان اخطب ندى. ندى فين؟ ندى مين دي؟ يا ابني ده كانت معانا برضه في ابتدائي. طب تعالى تعالى اوديك بيتها. ندى الاسبوع هتبقى عندك صدقيني. بس يا زين. مفيش بس، انا عايزك. هو بقاله 10 سنين بيعيشك في وهم. صدقيني لو مره واحده خليكي معايا. بس انا بحبه ومش قادره انساه. تقدري تحبيني وتحبيني اكتر منه كمان. موافقه تبقى معايا؟ هو ده البيت. متأكد؟ هو انا فاكر الشجر ده. يا ندى. يا ندى. ندى مين يا ندى؟ انت مين انت؟ انت اللي مين وعايزين مين؟ في واحده ساكنه هنا اسمها ندى، من 10 سنين كنت بحبها وكنت جاي اتجوزها النهارده. اهدى بس انت. مفيش حد هنا يا ابني اسمه ندى. ايوه انت اخوها. اخويا مين؟ مش اخوات بنات. ايه ده بس يا ابني عشان نفهم بقى. بقول لك يا صاحبي، ده كان بيحب واحده هنا ساكنه في الدور الثالث هنا اسمها ندى. ندى اللي ساكنه في الدور الثالث. ايوه بحبها. عزلت من زمان قوي. طب ما تعرفش راحت فين؟ لا والله ما اعرفش. افضل احبك يا ندى. انا اسف جدا والله مش قصدي.